السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الشباب، لاباس عليكم بخير؟ كنتمنى تكونوا مزيان. دونك اليوم غنشوفوا لا كوليكسيون ديال لي زيكزارسيس ديال لاباج 45 46 اي لاباج 47. قبل ما نبداو من طبيعة الحال ما تنساوش تشاركوا في لاشين وتشاركوا لا فيديو مع الاصدقاء ديالكم كاملين، وكذلك خليو لينا واحد الكومونتير تعبروا فيه على واش القناة عجبكم، واش ما عجبكم، واش الطريقة ديال الأجوبة والطريقة ديال التصحيح الطريقة ديال الشرح مزيانة ولا لا. هادشي كامل باش القناة ديالكم تزيد ترفع من المستوى ديالها، باش تكون الاستفادة ان شاء الله اكثر، وكلشي ان شاء الله يتميز في مادة الفيزياء والكيمياء. ونبداو على بركة. Question الأول. Le gaz de l'air qui est nécessaire. Le gaz de l'air qui est nécessaire à la combustion de carbone est شنو احتراق الكربون؟ قلنا باش يحترق الكربون شنو هو الغاز المسؤول على احتراق الكربون؟ هو الديوكسيجين. صافي. La question 2. Une combustion est une transformation chimique qui fournit. Donc الاحتراق واش هو واحد التفاعل كيميائي اللي تيعطينا الحراره، ولا كيعطينا غياكتيف، ولا كيعطينا الديوكسيجين؟ كينتج لنا الديوكسيجين. دونك حنا ملي كنشعلوا العافيه كتبقى تعطينا الديوكسيجين. اش هادشي؟ كتعطينا لي غياكتيف، كتعطينا دوك المتفاعلات؟ لا. دونك شنو كتعطينا الحراره. دونك الاحتراق هو واحد التفاعل كيميائي اللي كيعطينا الحراره. مزيان. Lors de la combustion de butane dans le dioxygène. ملي كنحرقوا البيتان شنو هو لا فورمول شيميك ديال البيتان؟ هي C4H10. ملي كنحرقوه في الديوكسيجين شنو تينتج السي؟ واش كينتج ان كومبيرون ولا سي؟ Lors de la combustion de butane dans le dioxygène. لا واخا لو بيتان في هاد لا كومبيسيون هادي، واش لو بيتان كنسميوه لو كومبيرون واش هو الجسم اللي كيحرق ولا الجسم اللي كيتحرق؟ الا كان الجسم اللي كيحرق غنقولوا ليه لو كومبيرون. كان هو الجسم اللي كيتحرق راه غنقولوا ليه لو كومبيستيبل. كان هو الجسم اللي كينتج لينا هنا غنقولوا ليه برودوي. دونك هو ماشي هنا. دونك هذه لا. واش هو الجسم اللي كيحرق هو اللي كيحرق لينا ثاني الاكسجين؟ لا. دونك هو اللي كيتحرق. دونك كيتسمى لو كومبيستيبل. عقلوا عليها راه شفتوها في الدرس. دونك لو كومبيستيبل دائما هو الجسم اللي تيكون حدا لو ديوكسيجين، والديوكسيجين دائما هو لو كومبيرون. ديوكسيجين هو لو كومبيرون، هو الجسم اللي كيحرق. صافي. دابا حنا الجواب اللي عندنا صحيح هنا هو هذا. واخا اون كومبيسيون اي انكومبليت لوغسكو. واحد الاحتراق راه غير كامل لان علاش؟ لان il n'y a pas assez de dioxygène. ما كايناش واحد الكميه كثيره ديال الديوكسيجين. il y a trop de dioxygène. كاينه كميه كبيره ديال الديوكسيجين. il n'y a pas de dioxygène. ما كاينش الديوكسيجين نهائيا. دونك الا ما كانش الديوكسيجين نهائيا ما يمكنش تكون عندنا كومبيسيون اصلا. الا كانت كميه كبيره راه غيكون الاحتراق زوين وتكون العافيه زرقاء مع راسها. دونك هذا هو لا بون ريبونس. تيكون عندنا الاحتراق غير كامل وكتكون عندنا اون فلام جون، شعله زرقاء صفراء، لان كتكون الكميه ديال الديوكسيجين كميه قليله. صافي. كتكون انسيفيسون. مزيان. لور دو لا كومبيسيون انكومبليت دو بيتان. خلال الاحتراق الغير كامل للبيتان il se forme كيتكون. دونك ملي كنحرقوا حنا البيتان اللي هو عن C4H10 ملي كنحرقوه في O2 شنو هما لي برودوي اللي كينتجوا لينا؟ ولكن هنا الاحتراق الغير كامله، لان عندنا احتراق كامل وعندنا احتراق غير كامل. في الاحتراق الكامل كينتج H2O زائد CO2 هذا في الاحتراق الكامل. لكن في الغير كامل كيضاف CO كيضاف حتى الكربون، كيضافوا هاد الجوج. دونك انا باش كنميز ما بين احتراق كامل واحتراق غير كامل كنميزو بزاف د الحوايج. منهم الحاجه الاولى ان في الاحتراق الغير كامل كتكون هاد الكميه ديال الديوكسيجين قليله. كذلك لان في النواتج الا كان عندي سي او و سي كنعرفوا راه احتراق غير كامل. دونك قال لك اسيدي ان في لا كومبيسيون انكومبليت ديال البيتان il se forme le monoxyde de carbone et le carbone. كيتكون فقط لو مونوكسيد ديال الكربون et le carbone. اي لو مونوكسيد دو كربون كيتكون لو مونوكسيد دو كربون هذا، وكيتكون الكربون هذا، كيتكون لو ديوكسيد دو كربون هذا، وكيتكون لو. دونك هذه صحيحه والاخرين خاطئين. Je vérifie. Quel est le bilan correct de la combustion de carbone dans le dioxygène؟ ملي كنقول البيلون يعني المعادله كامله هذه. الاحتراق ديال الكربون كيتكتب على شكل CO2. دونك هذا كيتسمى بيلون يعني الحصيله. صافي. كيتسمى لو بيلون يعني الحصيله.
لو بيلون واش هو الكربون زائد ديوكسيجين كيعطينا مونوكسيد دو كربون؟ لا ما كيعطيناش مونوكسيد دو كربون. واش هو الكربون زائد ديوكسيجين كيعطينا هادي ما بيناش ليا كربون بلس لو ديوكسيجين كيعطينا ديوكسيد دو كربون بلس لو. دونك هذه خاطئه، اذا هذه غتكون هي الصحيحه، واخا ما بيناش ليا لان الفلاش ديال التليفون اللي صورتهم ما كانش واضح. ايوا الا كبانت لكم شي حاجه ماشي هي هذيك قولوا لي في لي كومونتير. 7. Quel schéma correspond au test de caractérisation produit de la combustion de carbone؟ ايوا سيدي حنا ملي كنحرقوا الكربون وقلنا انه ننتج CO2 باش عرفنا ننتج داك السيدو. انت عندك سيدي قطعه الفاخر، عندك فاخره وشديتها كتحرقها في المجمر وقلتي لي راه ديك الفاخره ملي شعلت فيها العافيه راه نتج لينا CO2. منين جبتي داك CO2 باش عرفتي ينتج؟ باش عرفتي راه نتج على الاحتراق كي درتي؟ اذا كي درنا واش درنا سولفات دو كويفر انيدر ولا درنا هاد الشاربون، خدينا ديك القطعه ديال الفاخر ودرناها في واحد الفلاكون ودرنا الديوكسيجين لتحت، ولا خدينا لو دو شو درنا الاحتراق ودرنا لو دو شو. دونك شنو هو اللي كيكشف لينا؟ دونك كنستعملوا لو دو شو. عقلوا عليها مزيان، لو دو شو هو اللي كنكشفوا به على لا بريزونس دو ديوكسيد دو كربون CO2. دونك باش نعرفوا واش كاين CO2 في لي برودوي كنستعملوا l'eau de chaud ماء الجير. Si l'eau de chaud trouble, c'est clair, donc il y a le CO2 comme produit. مزيان. Quelle expérience a réalisé pour montrer que le dioxygène est nécessaire à la combustion du carbone؟ شنو نديرو باش نعرفوا ان الديوكسيجين هاد الديوكسيجين راه ضروري بالنسبه للاحتراقات كاملين. ديما كنشوفوا عندنا C4H10 زائد ديوكسيجين، يعني ان هذا ضروري. ودرنا الكربون حرقناه حتى هو في الديوكسيجين، ونحرقوا بزاف د الحوايج في الديوكسيجين. اذا دائما في الاحتراق تنحتاج الديوكسيجين. باش عرفناه؟ من خلال هاد الاكسبيريونس شدينا واحد الشعله ودرنا واحد الريسيبيون هنا ولاحظنا قطرات، او استعملنا ماء الجير زائد واحد الغاز، ولا شدينا واحد القنينه وملأناها بالديوكسيجين ودرنا فيها واحد الكومبيستيبل وشفنا شنو وقع. دونك هذا هو لا بون ريبونس. كنشدو واحد الفلاكون وسنعمروها بالديوكسيجين وكنخشيو فيها داك الشعله، وملي كنخشيو فيها داك الجسم اللي غنحرقو كنلاحظوا ان الشعله ولات بواحد الكميه كبيره، يعني عطاتنا واحد اللهب كثير. اذا هذا كيبين ان الديوكسيجين راه ريسبونسابل على كومبيسيون، يعني مسؤول على الاحتراق. دونك هذا هو لا بون ريبونس. وندوزو لا سويت. دونك انسويت كما كتشوفوا معايا عندنا واحد الكوكوط كطيب جميله باش كتب فيها هذه العدس، وعندنا اون فلامه لاحظتوا. لكن هاد ليكزارسيس هذا عندكم لا ريبونس ديالو. دونك غندوزو لا كيسيون اللي من بعد اللي هو 10 تكست اترو. نملا الفراغات نملؤوا الفراغات اللي هنا. لو بيتان برول اون بريزونس دو. البيتان فاش كيتحرق؟ اون بريزونس دو ديوكسيجين بطبيعه الحال. الا ما كانش ديوكسيجين ميمكنش يكون عندنا احتراق اصلا. تري بيان. لا كومبيسيون كومبليت دو بيتان برودوي. الاحتراق الكامل ديال البيتان، لا كومبيسيون كومبليت دو بيتان اش كينتج عليها؟ كينتج عليها CO2 و H2O. شي عرفناه. On peut identifier le dioxyde de carbone avec le test de. شنو هو التست اللي كنعرفوا به ان ديوكسيد دو كربون يلاه هضرنا عليه قبيلات؟ هو لو دو شو ماء الجير. Lorsqu'il n'y a pas suffisamment de dioxygène, la combustion de butane produit de fumée noire contenant de carbone. يعني ملي كيكون عندنا واحد الاحتراق غير كامل ديال البيتان اش كينتج الكربون وكينتج CO2 وكينتج H2O وكينتج CO. الكربون كتب بالاسماء كربون، CO2 ديوكسيد دو كربون، H2O اللي هو اللو، اي لو ديوكسيد لو مونوكسيد دو كربون. Vrai ou faux? Pour chacune des affirmations suivantes, trouvez si elle est vraie ou fausse, corrigez celles qui sont fausses. Voilà. نجيو لهنا.
la combustion de butane dans un milieu riche يعني احتراق البيطان في واحد المكان أو في واحد في واحد المكان riche يعني غني بالأكسجين يعني في كمية كبيرة ديال الأكسجين est toujours incomplète. دونك هذه فو. إلا كانت واحد المكان غيش اون ديوكسيجين غتكون لا كومبيسيون كومبليت. تكون لا كومبيسيون كومبليت. غنحيدو الانكومبليت نخليها كومبليت. Pour obtenir une combustion complète, il faut que le dioxygène soit en quantité suffisante. باش نحصلوا على واحد الاحتراق كامل خاص الكمية ديال الديوكسيجين تكون صحيحة. علاش ما صحيحة؟ خاصها تكون كبيرة يعني تكون كافية. Donc c'est vrai. Si la combustion de butane est incomplète, إلا كانت الكومبيسيون ديال البيطان غير كاملة, il ne se forme que du dioxyde de carbone. قال لك كيتكون فقط ديوكسيد دو كربون إلا كان الاحتراق ديال البيطان غير كامل. دونك خطأ. il se forme نحيدو هادي نضربو عليها. il se forme شنو؟ il se forme CO2 le dioxyde de carbone. il se forme H2O. il se forme CO اللي هو CO2 اللي هو هذا ديوكسيد دو كربون وهذا CO et le carbone. هادو ربعة كيتكونوا لنا في لا كومبيسيون انكومبليت. عقلوا عليها. Très bien. لاحظوا ديما كيعاودوا يسولونا عليها. La combustion de carbone peut être incomplète. La combustion ديال الكربون ممكن تكون incomplète. Oui, بطبيعة الحال. ممكن تكون غير كاملة. Très bien. Le mot adéquat. الكلمة المناسبة. Le butane est un carburant. Combérant. Le butane واش carburant ولا combérant؟ واش هو الجسم اللي كيتحرق ولا الجسم اللي كيحرق؟ دونك هو الجسم اللي كيتحرق. On ne peut pas sentir le monoxyde de carbone. Le monoxyde de carbone CO عادي من الرائحة ما نقدروش نشموه. ne peut pas. هادشي علاش نهار كيكون واحد التسرب ولا ملي كتكون عندنا واحد لا كومبيسيون انكومبليت وكينتج عليها هاد CO وما كنشعروش حتى كنختنقوا. علاش مثلا تنقولوا واحد الناس راه ماتوا بفعل الشوفو؟ علاش؟ لانهم على كيفاش كتجينا غريبه ولكن راه تسرب هذا الغاز وما شموش الرائحه ديالو حتى تخليهم في الدم ديالهم ودار لهم توقف ديال الدم وديال ثاني الاكسجين وبالتالي كيتختنق الانسان بلا ما يشعر. 3. Le monoxyde de carbone est noir. Monoxyde de carbone noir? Non. ما عندوش اللون وما عندوش رائحه انفيزيبل لانه c'est un gaz. Le monoxyde de carbone se forme s'il y a trop assez de dioxygène. S'il n'y a pas assez de dioxygène. دابا كنهضروا على المونوكسيد دو كربون CO. فوقاش كيتكون الا كانت الكميه ديال ثاني الاكسجين قليله يعني تكون لا كومبيسيون انكومبليت. Lorsqu'il fait froid d'ailleurs ملي كتكون البروده خارج البيت وفي البيت on peut نقدروا ولا ما نقدروش نبوشيو لي زايغاسيون يعني نسدوا النوافذ d'une pièce dans laquelle se trouve une cuisine. يعني نقدروا ولا ما نقدروش نسدوا. لكن حنا مثلا كنطيبوا في الكوزينه في الفورنو وعندنا بزاف لي بياس ديال الفورنو شاعلين نسدوا النوافذ ونبقاو نطيبوا ماشي مشكل. دونك سي ريسكي. علاش؟ on ne peut pas لانه ما غاديش يدخل الديوكسيجين وبالتالي غتولي لا كومبيسيون انكومبليت وبالتالي غادي ينتج لنا CO لو مونوكسيد وبالتالي غنختنقوا من حيث لا نشعر.